بسم الله الرحمن الرحيم. احنا TFS Egypt User Group. Our aims زي ما هي احنا بنأكد عليها تحسين استخدام الفيجوال ستوديو والTFS 11، واحنا بليف قوي ان TFS هو الانفراستراكشر اللي هي الكي سكسس بتاعنا، ان احنا نقدر مش بس ان احنا نديفلوب، لا هاو تو ديفلوب، وان TFS هو اللي هيساعدنا ان احنا نحسن الحته دي، وكمان ان احنا نحسن الكواليتي بتاعت الديفلوبمنت بتاعتنا من خلال introducing البيست براكتسز للسوفت وير، ومن خلال ان احنا emphasize على التستنج جدا. وطبعا التستنج مش مجرد البلاك بوكس، احنا بنقصد كل انواع التستنج بما فيها الديف تيست نفسه، وده من اهم التستنج. طيب النهارده هنتكلم على validation in MVC. النهارده بارت 1. مش هغطي الجزئيه بتاعه الكلاينت فاليديشن، هتبقى ان شاء الله في بارت 2، ولكن النهارده هتكلم على الفاليديشن بيتم ازاي جوه الام في سي. احنا اتكلمنا قبل كده عن البايب لاين. باسترجاع البايب لاين بتاع سيمون كارتا، انا كل الحته اللي انا عايز اخد الحته دي بس، هي دي اللي هتكلم عليها النهارده. هبتدي اتكلم على الموديل بايندر وهو بيفاليديت البارامترز، وكان طبعا الموديل فاليديشن بروفايدر بيبتدي يرتريف الفاليديشن رولز، وازاي ان هنا كان بيبتدي يحط جافا سكريبت فاليديشن لوجيك ادد، والموديل فاليديشن بروفايدر تاني مع ال HTML هيلبر تمبليت. تمام، دي الجزئيه اللي انا هتكلم عليها. طيب لو جيت هنا هنشوف ايه هو الموديل فاليديشن بروفايدر. طيب موديل فاليديشن بروفايدر من الكلمه كده هو بيبروفايد. تمام، طب بيبروفايد ايه؟ فاليديشن. حلو جدا. يعني اذا موديل فاليديشن بروفايدر هو بروفايدر لايه؟ لفاليديشن رول. يعني وظيفه الموديل فاليديشن بروفايدر ان هو يعمل ريتريفنج الفاليديشن رول، يبقى هو البروفايدر بتاع الايه؟ الفاليديشن رول. تمام. طيب لما جينا في البايب لاين اللي بيحصل ايه بالظبط؟ اللي بيحصل ان الموديل بايندر خلاص لما جاله ال HTTP ريكويست جوه ال HTTP كونتكست من الكلاينت بعد ما حصل بوست للداتا، كل اللي هيعمله ان هو هيبتدي زي ما اتفقنا، طبعا الدي سيرياليزيشن هتبتدي تحصل عشان يكاريت الاوبجكت، بس احنا قلنا كمان ان هو بيبتدي يعمل ايه؟ بيفاليديت البارامترز دي. طيب الموديل بايندر عشان يفاليديت البارامتر هو يقدر يفاليديت، بس عايز الاول يعرف هي ايه الفاليديشن رول. يعني هو قدامه ادي النيم كذا وادي الايميل، بس هو عايز يعرف هو انا حاطط له ايه الرول بتاعت الفاليديشن، وبالتالي يروح يكلم مين؟ يروح يكلم الموديل فاليديشن بروفايدر، يقول له والله هات لي الفاليديشن رول. طيب خلينا نقف هنا ثواني صغيره ونتكلم يعني ايه فاليديشن رول بمنتهى البساطه. هو انا عندي الموديل عباره عن ايه؟ الموديل وليكن امبلوي، هو عباره عن كلاس فيه مجموعه من البروبرتي. المجموعه البروبرتيز دي مثلا وليكن النيم، لكل بروبرتي مجموعه من الرولز. ممكن يبقى مفيش رولز للبروبرتي، ممكن يبقى عليها 1 رول، وممكن يبقى عليها او ليها اكتر من رول، يعني 0 1 اور ميني. ففور اكزامبل مثلا او فور انستنس، لو احنا قلنا مثلا النيم للامبلوي ممكن يبقى مفيش رول، وممكن تبقى في رول انه ريكواير، او ممكن في 2 رولز انه ريكواير والماكس لينث 15. تمام، وممكن يبقى ريكواير وماكس لينث 15، وممكن يبقى ان في الكاركترز بتاعته مثلا فروم اي تو زي ومفيش مثلا سبيشال كاركتر، وهكذا. تمام. طيب الفاليديشن رول زي ما احنا اتفقنا بيحصل لها ريتريفنج، و 1 2 3. طيب بعد ما الموديل بايندر بيريتريف الفاليديشن رول، بيبتدي بقى يشوف ان كانت اكوردنج للرول بقى الداتا اللي جايه في ال HTTP كونتكست اللي هي في الريكوست هل فاليد ولا لا. تمام. عايزين بس نحدد نقطه مهمه جدا، ان الفاليديشن رول بتختلف من اكوردنج للرول. يعني مثلا الفاليديشن رول بيبقى معاها المسج اللي عايزه يحصل لها ديسبلاي، كمان بيبقى بعض الاحيان معاها داتا ثانيه. يعني فور اكزامبل مثلا احنا قلنا ريكوايرد اتس بوليان، تمام، فانت بتقول بس ريكوايرد ولا لا، وبتقول معاها المسج اللي انت عايز تديسبلاي. لو قلت مثلا ريجولار اكسبريشن فانت محتاج تديني
الاكسبريشن نفسه اللي انت عايز اعمل له ايفالويت عليه، بلس المسج اللي انت عايز تعملها في الايرور. تمام. يبقى كل وظيفه الموديل فاليديشن بروفايدر، وهي دي المين بوينت عندنا في السيشن النهارده، هي وظيفته ان هو يريتريف الفاليديشن رول. تمام. مكتوبه ازاي بقى كل موديل فاليديشن بروفايدر ودي طريقته. تمام. وهنتكلم يعني ايه النقطه دي بالتحديد. طب يبقى دي فكره الموديل بايندر، بيريتريف الفاليديشن رول عشان يبتدي يقدر يشوف هل الموديل فاليد ولا لا اكوردنج الفاليديشن رول. دي في حاله الايه الاكشن اكسكيوشن لو احنا رجعنا للبايب لاين. زي ما اتفقنا في الفيو ريندرنج بقى خلاص، وفي الحته بتاعه الريزلت اكسكيوشن لو احنا رجعنا ادي الفيو ريندرنج اهي، وجوه الريزلت اكسكيوشن نفس الحكايه برضو. الفيو انجن بيبتدي يكلم الموديل فاليديشن ويريتريف منه برضو الايه الفاليديشن رولز. ليه بقى؟ عشان يبتدي يشوف هو هيبتدي يجنريت HTML خلاص بشكل، او يحط زي ما احنا قايلين عشان الريندر ال HTML هيختلف، وكمان عشان يبتدي يرندر الجافا سكريبت فاليديشن لوجيك جوه الريندرنج HTML للفيو نفسه خلاص، بيزد على الريتريفنج بتاع الايه الفاليديشن رولز. يبقى نفس الحكايه برضو الفيو انجن بيكلم الموديل فاليديشن بروفايدر ويقول له انا ايه انا عايز. طيب عشان كده انا ممكن اشيل الموديل فاليديشن بروفايدر واحط اي اذر بروفايدر. يعني ممكن احط رضوان فاليديشن بروفايدر خلاص، اكس فاليديشن بروفايدر. ليه؟ لان الفاليديشن بروفايدر اتس ا سيبريت كومبوننت، وظيفتها ان هي تشوف الفاليديشن خلاص وتبتدي ترجع لي الفاليديشن رولز. هي دي فكره الايه الموديل فاليديشن بروفايدر. وهنشوف في الديمو ان احنا بنتكلم على فريم ورك الفاليديشن زي الفلوينت فاليديشن، ان هنبتدي نشيل الموديل فاليديشن الديفولت موديل فاليديشن بروفايدر ويتحط مكانه الفلوينت فاليديشن بروفايدر. الفلوينت فاليديشن بروفايدر هنلاقي ان هو نفس الحكايه برضه بيرجع فاليديشن رول، بس طريقته في اكتشاف الفاليديشن اصلا للاليمنتس دي. يعني فور اكزامبل احنا بنقول يوزر جروب ايكوال تي اف اس اي جي الكانتري ايجيبت. طيب اليوزر جروب ده this is not an attribute للايه للديف، فده كاستم اتريبيوت. طيب المشكله ان الكاستم اتريبيوت كان فيه مشكله كبيره، هي ايه بقى؟ هو ان هو كان بيدي invalid HTML. يعني احنا لو جينا بال HTML validator بتاع تريبل دبليو سي وبدانا نفاليديت ال HTML هيقول لك invalid HTML. ده راجع لايه؟ راجع لان تريبل دبليو سي قالت ان احنا ممكن في اي وقت نقوم بعد سنه بعد 2 بعد 10 نقوم عاملين اتريبيوت يبقى نفس الكاستم اتريبيوت بتاعك، وبالتالي البيج بتاعتك هتبقى invalid وهتبقى broken. وبالتالي ما كانوش بيعتبروا ان كانوا بيعتبروا ان اي كاستم اتريبيوت هو invalid لل HTML. كانت الناس بتتحايل عن الكلام ده. في ناس برضو كانت بتصر وبتعمل كاستم اتريبيوت وبتستخدم طبعا جافا سكريبت جيت اتريبيوت عشان يشوف، لان دي كانت بتريبريزنت الميتا داتا للاليمنتس نفسها بتاعت ال HTML. الناس كانت بتتحايل على كده انها تعمل ايه؟ انها تبتدي تعمل كلاسز. طب الكلاسز واحط فيها الكلاسز بتاعتي واستخدم سيبريتور بقى. يعني مثلا يوزر جروب دوت تي اف اس اي جي كانتري دوت اي جي وابتدي اريتريف الكلاس واغير فيه. ده كان حل بس اتس ورك اراوند، وما كانش طبعا يعني بيديني الكلين كونسبت. يعني عارفين مش فورم. تمام. فورم بعد كده هعمل سبميت باترن. دي كده خلاص يبقى انا عملت الفورم بتاعت الريجستريشن. اوكي، كل اللي محتاجه هنا في الاندكس بقى ان انا اعمل اكشن لينك على الفورم دي.